من بين ثنايا العصور جئناكم بأحلى السطور، حكايات لكم نرويها وبعبق التاريخ نمليها، درر من تراث عتيد حملناها لكرام القوم قدمناها. حكايات شعبية، لا تنسى الاشتراك ليصلك كل جديد. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أصدقائي الأعزاء في حكاية جديدة من حكايات شعبية. حكايتنا اليوم بعنوان الفتى الداهية. وقبل أن نبدأ أصدقائي الأعزاء، لا تترددوا في الضغط على زر الإعجاب والاشتراك، فذلك يسعدنا. كان يا مكان في قديم الزمان، كانت توجد مدينة كبيرة واسعة يعيش أهلها في رغد وخير وسلام، تحت رعاية سلطان عادل يحب أهل مدينته ويعمل بجد وإخلاص ليحقق السعادة لهم. كان السلطان العادل يبحث عن رجل صالح يتولى حكم المدينة الكبيرة من بعده. كان يخشى أن يختار رجلا يظلم أهل المدينة ويذيقهم الذل والعذاب، لذلك قرر أن يتمهل في اختيار خليفته ويختبره عدة اختبارات صعبة قبل أن يعينه نائبا له. كان السلطان قد اعتاد أن يطرد المجرمين الخطرين خارج المدينة، فتجمعوا في منطقة على حدودها أطلق عليها اسم دائرة الأشرار. أعلن بين الناس أنه من يستطيع أن يهدي هؤلاء الخطرين سأتخذه نائبا على الفور. وبدأ السلطان العادل في إرسال عدد من الرجال المقربين له إلى دائرة الأشرار، ولكنهم سرعان ما يفرون من دائرة الأشرار هاربين، وقد استولى عليهم الرعب والفزع وامتلأت أجسادهم بالجروح. فيوقن السلطان أنهم فشلوا في الاختبار الصعب. لم ييأس السلطان، بل استدعى وزيره وسأله: من هو أصلح رجل في المدينة؟ قال الوزير: سمعت أن شيخا صالحا كان يعيش في أحد أطراف المدينة يجمع بين العلم والدين، وأنه توفي بعد أن غرس في ولده الوحيد تعاليم الدين وحب الناس، وأورثه العلم والصلاح والتقى. قال السلطان مبتهجا: هذا هو الشاب الذي أريده. قال الوزير: سأرسل أحد الحراس لاستدعائه. وبعد ساعات قليلة كان أحد الحراس يطرق باب كوخ صغير متواضع في أطراف المدينة. فتح له شاب وسيم تبدو في وجهه أمارات الطيبة والخير، وينطلق من عينيه ذكاء حاد. قال له الحارس في اقتضاب: مولاي السلطان أرسلني في طلبك لتقابله. قال الشاب في دهشة: مولانا السلطان، وماذا يريد؟ لم يحر الحارس جوابا، بل كرر الأمر وامتطى ظهر جواده. انطلق مسرعا تاركا الشاب في حيرة ودهشة. استدار الشاب ليواجه خادم والده العجوز بلحيته البيضاء الطويلة، وسمعه يقول في يقين: لقد حانت اللحظة العظيمة التي ستحول مجرى حياتك يا علي. تلك اللحظة التي كان والدك رحمة الله عليه ينتظرها بلهفة وشوق. نظر إليه علي متسائلا، فقدم إليه الشيخ صرة كبيرة قائلا: لقد تركها والدك رحمه الله معي لأسلمها لك في بداية الرحلة. غادر الشيخ الكوخ، ففتح علي الصرة. أبصر ما بداخلها من حبات صغيرة منقسمة إلى 3 أقسام بألوان مختلفة، فهمس قائلا: ترى ما سر هذه الصرة العجيبة؟ وبدأ يستعد للقاء
السلطان. انطلق في اليوم المحدد بعد أن وضع السرة داخل ملابسه وصار في نشاط. كان الطريق طويلا والجو شديد الحرارة، وفجأة أبصر علي رجلا يوشك على الغرق يصارع أمواج البحر، فهب علي واقفا، اندفع إلى المياه، سبح حتى أتى إلى الرجل، حمله بيديه القويتين إلى شاطئ البحر. نظر إليه الرجل في امتنان وقال في إعياء: لقد أنقذت حياتي يا بني. ومد يده في جيبه، أخرج خاتما ثمينا له فص كبير من الماس، وما زال يلح عليه حتى قبل علي الخاتم هدية له. ساعد الرجل على النهوض وصار مبتعدا. راح علي يتأمل الخاتم وهو يقول: يا له من خاتم ثمين. وفجأة أبصر 3 حراس يتجهون نحوه. أشار أحدهم إليه قائلا: إن الخاتم معه، اقبضوا عليه. اندفع الرجال 3 إليه، أحاطوه وانتزعوا الخاتم منه، وعلي يصيح بدهشة: ماذا هناك؟ ماذا حدث؟ ماذا تريدون مني؟ قال أحد الحراس: هذا خاتم السلطان، لقد سرقته أيها اللص. صرخ علي: أنا لم أسرقه، إنه هدية من رجل أنقذته من الغرق. قال الحارس وهو يدفعها: قل هذا لمولاي السلطان. واقتادوه إلى السجن، وضعوه في غرفة صغيرة يجلس بداخلها رجل، وأغلقوا بابها عليهما. جلس علي وهو لا يكاد يصدق ما حدث له، وسمع صوت زميله يقول: لا تحزن، سأعترف لهم بالحقيقة بشرط أن تساعدني. نظر علي إلى زميله وفوجئ أنه نفس الرجل الذي أهدى إليه الخاتم، فصاح: أنت كيف وصلت إلى هنا؟ قال الرجل: إنها قصة طويلة، سأعترف أنني السارق بشرط أن تحفر معي، فإن تحت هذه الغرفة شيء خطير، لو حصلنا عليه سنخرج من هذا السجن. تردد علي وبانت الحيرة على وجهه، فراح الرجل يرجوه ويلح عليه حتى بدأ يحفر، وتكونت حفرة كبيرة أسفل الجدار. فوجئ بالرجل يصرخ مناديا الحراس، وانفتح باب الغرفة وأقبل الحراس، فصاح الرجل وهو يشير إلى علي: إنه يحاول الهرب، لقد أرشدتكم إليه لتمنعوه وتكافئوني بالإفراج عني. فنظر إليه علي في ذهول، لم ينطق بحرف، ورأى الحراس تقوده إلى القاضي الذي أصغى إليهم، ثم قال: يبدو أنك مجرم خطير، حكمنا عليك أن تنقل إلى دائرة الأشرار. ما كاد الحراس يدفعون عليا إلى خارج حدود المدينة ويغلقون أسوارها الضخمة في وجهه، حتى التف حوله الأشرار. راحوا يرمقونه بأعين قاسية ينطلق الشرر منها، ثم أفسحوا الطريق لكبيرهم الذي تقدم من علي. سأله في غلظة: ما هي تهمتك أيها الفتى؟ قال علي: سرقة خاتم السلطان، ولكني بريء. ضحك الرجل ساخرا وقال في استهزاء: سرقة خاتم؟ ستتعلم هنا السرقات الكبرى والجرائم الخطيرة لتصبح جديرا بالانضمام إلى دائرة الأشرار. قال علي محتجا: ماذا تقول؟ أتريدني أن أسرق؟ أنا لا أسرق أبدا مهما كان. قال كبير الأشرار: أمامك مهلة 3 ساعات لتفكر فيها وتتدبر أمرك، واحذر من عصيان أوامري. شعر علي بشيء يلتف حول قدميه ويرفعه لأعلى، ورأى الأشرار يضحكون في سخرية. ارتفع صوت كبيرهم قائلا: ستظل معلقا من قدميك حتى تفكر جيدا. ابتعد الجميع، وهيئ لعلي أنه يرى شعاعا من النور ينطلق نحوه، وسمع صوتا هامسا يقول: اصبر، إنها معركة ولا بد أن تنتصر، لقد بدأت رحلتك العظيمة يا علي. وهيئ له
أن الصوت لخادم والده الشيخ العجوز. ومن خلف أحد الأشجار أطل وجه ما كاد علي يراه حتى تملكته الدهشة، فقد كان نفس الرجل الذي خدعه مرتين وأحضره إلى دائرة الأشرار. واختفى الوجه وغرق علي في حيرته. بعد 3 ساعات أمر كبير الأشرار أن يأتوا بعلي، فلما وقف بين يديه سأله في خشونة: ما هو قرارك؟ قال علي تفاديا لعقاب الأشرار: أنا موافق. وقفز علي إلى ظهر الجواد الذي أعدوه له. انطلق مسرعا إلى الطريق. وقف علي ينتظر قدوم أول عربة ويستعد لمهاجمتها، وهو يفكر: ماذا أفعل؟ هل أسرق أم أعود إليهم ليقتلوني؟ راح يدعو الله بقلبه الخاشع حتى أبصر عربة كبيرة قادمة من بعيد. أدرك علي أن اللحظة الحاسمة التي ستقرر مصيره قد اقتربت. اقتربت العربة الكبيرة الفاخرة التي تجرها 4 من الخيول. ظهر علي واتجه إلى وسط الطريق شاهرا سيفه، فبان الذعر في عين السائق وقفز من العربة. راح يعدو في فزع، وفتح علي باب العربة. أبصر فتاة جميلة تنظر إليه في شجاعة. وقف علي أمامها متلعثما، ثم ما لبث أن قال: معذرة أيتها الفتاة، إنني... صاحت الفتاة قائلة: ماذا تريد؟ لماذا أفزعت السائق؟ لا يبدو أنك قاطع طريق. أطرق علي في خجل، ثم رفع إليها رأسه. قص عليها حكايته، فقدمت له صندوقا وهي تقول: خذ هذه المجوهرات وقدمها إليهم. اعترض علي قائلا: ولكن هذه مجوهرات ثمينة جدا، ولا أضمن أن أردها. أعرف ما ستقول، ولكني فتاة ثرية، عندي أموال ومجوهرات كثيرة، ولن يضيرني أن أفقد جزءا منها لبعض الوقت. ونادت السائق فأسرع إليها بعد أن زال خوفه، وانطلقت العربة. ثم رأى علي نفس الوجه الذي رآه من قبل، وجه سارق خاتم السلطان. اتجه علي إليه بسرعة، ولكنه لم يجده. فتح كبير الأشرار الصندوق، واتسعت عيناه في انبهار وهو يتأمل الجواهر الثمينة الغالية، وصاح في إعجاب: هذه غنيمة كبرى، أنت فتى مدهش. وفي صباح اليوم التالي أقبل كبير الأشرار ورأى عليا ساجدا لله يصلي في خشوع، وبعد أن أنهى صلاته نادى عليه قائلا: هيا لتشتري لنا شيئا نأكله. نظر علي إليه قائلا: كيف تأكلون وأبواب المدينة كلها مغلقة في وجوهكم؟ نحاول التسلل إلى المدن وشراء أو سرقة الخضروات واللحم والفواكه. نظر علي في عينيه بجرأة وثبات وسأله: ولماذا تعيشون هذه الحياة القاسية؟ لماذا لا تعملون وتزرعون وتأكلون دون سرقة أو مهاجمة أبرياء؟ قال كبير الأشرار: اجتهد أن تحصل لنا على طعام، وإلا أنت تعرف مصير الفشل. صار علي وهو يفكر: كيف أحصل لهم على الطعام؟ وصل علي إلى شاطئ مهجور، حاول أن يصطاد بعض السمك فلم يفلح، فراح يدعو الله. تذكر قول خادم والده: ما بداخل هذه السرة سيساعدك يا بني. فتح السرة، نظر إلى أقسام الحبوب 3. رأى الحبوب الزرقاء تهتز وتكاد تسقط من السرة، وسمع هاتفا يهتف به: ألق بعضها في الماء يا علي. أخذ علي بعض الحبوب وألقاها في البحر. شعر على الفور بثقل يشد صنارته، فجذبها بقوة، فإذا بسمكة كبيرة معلقة بخيطها، فهلل علي في بالشبه. وبعد حوالي ساعة كان قد اصطاد كمية كبيرة من السمك تكفي طعام الأشرار.
عاد إليهم وقدم السمك لكبيرهم، فقال أحدهم مدهوشا: لقد حاولنا من قبل ولم نصطد سمكة واحدة. قال علي في إيمان: لو كنتم تنوون خيرا لساعدكم الله ويسر لكم الرزق. انصرف علي مبتعدا، جلس تحت شجرة ضخمة، أغلق عينيه، رأى نفسه يمسك فأسا ويزرع الأرض وينثر حبوبا خضراء داخلها. فتح عينيه وأدرك أنه كان يحلم، وسمع صوتا هامسا يهتف به: علي، الحبوب الخضراء للأرض والحمراء ضعها في طعام الأشرار. نظر علي حوله بحثا عن مصدر الصوت دون جدوى. نهض واقفا وبحث عن فأس حتى وجده، وبدأ عمله على الفور. أقبل 3 من الأشرار، راحوا ينظرون إليه نظرات هازئة، وقال أحدهم: لا تتعب نفسك، لقد حاولنا قبلك وفشلنا، هذه الأرض ليست صالحة للزراعة. وابتعد 3 وهم يسخرون منه. انهمك علي في عمله، وقبل موعد الطعام تسلل إلى خيمة كبيرة ووضع بعض الحبوب الحمراء في الطعام، ثم عاد إلى مواصلة عمله الضخم، فرح يحرث الأرض ويبذر الحبوب الخضراء. أرسل كبير الأشرار إلى علي وقال له آمرا: والآن لتذهب إلى الطريق وتهاجم العربات، واحذر أن تأتي إلينا دون غنائم، هيا أسرع. وفي استسلام انطلق علي بجواده الأسود وسيفه إلى الطريق، وما لبث أن ظهرت عربة ضخمة تجرها 4 خيول من بعيد. أشار لسائقها بالتوقف واقترب منها، كان يضع وشاحا يخفي وجهه، وقال علي: أرجوك يا سيدي، سأتظاهر أني أحاول أن أسرقك، فتهاجمني وتضربني حتى أفقد الوعي. هذه هي الطريقة الوحيدة للنجاة. لن يلومني أحد إذا عرفوا أنني ضربت. قاطعه السائق قائلا: لا داعي لهذا يا علي، توجد طريقة أخرى للنجاة. كان صوته رقيقا، وأزاح الوشاح ليبدو وجه فتاة الأمس الجميلة، وقالت: أدركت أنك ستكرر ما حدث بالأمس، فقررت أن أحضر لك بعض صناديق الطعام حتى لا تضطر إلى السرقة بعد اليوم. فتح علي باب العربة وأبصر صناديق الطعام، ومن بينها رأى شيخا له لحية بيضاء، وما كاد يبصره حتى اندفع إليه واحتضنه، فلم يكن سوى خادم والده الشيخ العجوز، الذي قال له: السرة يا ولدي بها حبوب اخترعها والدك رحمة الله عليه. أجل، لقد استخدمتها. الحبوب الزرقاء تجذب أسماك البحر لتصطادها، والحبوب الخضراء تجعل الزرع ينمو بسرعة في ساعات قليلة، والحبوب الحمراء وضعتها في طعامهم، ولكني لا أعلم سرها. سأخبرك بسر هذه الحبوب فيما بعد. اصغي إلي يا علي. حينها قال الشيخ: والآن لا بد أن ننصرف. علي، خذ حذرك في رعاية الله. وودعهما علي وراقبهما حتى غابت العربة عن أنظاره. وضع صناديق الطعام على ظهر الجواد، وعاد إلى كبير الأشرار الذي هتف في بشر: طعام طعام، هذا هو ما نحتاج إليه، أنت فتى رائع. وذهب علي لينام في خيمته، وهو يشعر أن الغد سيكون يوما مثيرا. استيقظ الأشرار من نومهم وغادروا خيامهم ليبصروا الأرض التي كان علي يزرعها قد نمت فيها الأشجار والزرع والنبات، وامتلأت بالخضروات الشهية والفواكه الجميلة، ولم يصدقوا أعينهم. تصايح الأشرار واندفعوا يقطفون الثمار ويأكلون في لذة ومتعة، ثم جلسوا يتشاورون في أمر علي الذي ارتفع صوته قائلا: أيها الأشرار، من اليوم سنأكل من عمل أيدينا. همهم الجميع معترضين، فصاح علي:
سنقسم أنفسنا 3 أقسام: قسم للصيد، وقسم للزراعة، وقسم يقطع الأشجار ويصنع منها بعض قطع الأثاث، نبيعها لنحصل على المال اللازم لنا. اتجه بعض الأشرار نحو علي ووافقوه وهم يقولون: مرحبا مرحبا بالعمل، ووداعا لحياة الشر والكسل. بان الغضب في وجه كبير الأشرار وصح قائلا: أنا الزعيم، أنا الذي آمركم فقط، اقبضوا على هذا الفتى المغرور. واندفع الأشرار نحو علي ليقبضوا عليه وقد شهروا سيوفهم، ولكنهم توقفوا قبل أن يصلوا إليه. أمسك كل منهم رأسه وراح يصرخ متألما. ارتمى جميع الأشرار أرضا وهم يصرخون من الألم، وراح كبير الأشرار يتلوى من الألم ويصرخ: خلصنا من هذا العذاب ولتكن أنت الزعيم. قال علي: الشفاء الوحيد هو أن تنفذوا أوامري. عندما توافقون على آرائي وتعملون ستزول هذه الآلام، وإذا عدتم إلى الشر والكسل ستعود الآلام وتشتد. هتف الأشرار: لنبدأ العمل فورا. وبدأ العمل على الفور. اتجهت مجموعة إلى البحر للصيد، وثانية بدأت في الزراعة، أما المجموعة الثالثة فقد بدأت في تقطيع الأشجار. وراح علي يشرح لهم كيف يصنعون قطعا بسيطة من الأثاث. ومن بعيد لاح لعلي ذلك الوجه الذي يراه دائما، وجه سارق خاتم السلطان. ثم ما لبث أن اختفى سريعا. هرول الوزير إلى السلطان العادل وصاح في ابتهاج: إنك لن تصدق يا مولاي، الأشرار يعملون بجد وحماس، يزرعون ويصطادون ويصنعون الأثاث ويبيعوه علي لابنة شيخ التجار ويشتري لهم ما يحتاجونه. إنهم الآن بعد أن جربوا الحياة الصالحة وعرفوا قيمة العمل نادمون على ذنوبهم، يصلون ويستغفرون الله سبحانه وتعالى. قام السلطان واقفا وهتف في فرحة: الحمد لله، لقد حقق هذا الفتى الصالح معجزة في شهور قليلة، ولكنه سرق خاتمك يا مولاي. سنكشف هذا الأمر، استدعه الآن وسوف ننظر في أمر السرقة ليظهر الله الحق. أريده هو وكبير الأشرار. وأسرع الوزير لتلبية أمر السلطان العادل. دخل علي قاعة الحكم ونظر إلى السلطان، وما كاد يبصره حتى امتلأت عيناه بالدهشة. صاح: أنت السلطان؟ ابتسم السلطان قائلا: أجل، أنا الرجل الذي تظاهر أنه يغرق، والذي ألصق التهم بك لتنقل إلى دائرة الأشرار. هتف علي: لماذا فعلت ذلك يا سيدي؟ أجاب السلطان: كل من ذهب إلى الدائرة بإرادته هرب عند أول محنة صادفته، لذلك أردت أن تقتنع أنك لن تغادر الدائرة إلا بعد أن تهدي الأشرار، لأنك طارد مثلهم. لقد كنت أراقبك لحظة بلحظة. التفت السلطان العادل إلى كبير الأشرار قائلا: لقد أصدرت أمرا بالعفو عنكم جميعا، تستطيعون دخول المدينة الآن والعمل داخلها. قال كبير الأشرار في سعادة: إذا أذن لي مولاي سنبقى في مدينتنا الصغيرة نعمل بها وننميها، وسوف نتعاون مع أهل المدينة في التجارة. قال السلطان: لك ما شئت، وسأمدكم بالمساعدات اللازمة. ثم نظر إلى علي وقال: أما أنت فقد أصبحت منذ اليوم نائبا لي. ثم تزوج علي ابنة شيخ التجار، وأعلن السلطان نبأ الزواج. ومرت الأعوام ومات السلطان العادل، وتولى علي حكم المدينة، وساهم علمه ودينه والعدل الذي نشره في أرجاء المدينة في تقدمها وازدهارها. وعاش الجميع في خير وسعادة وأمان تحت رعاية السلطان العادل الجديد. إلى هنا أصدقائي نأتي على نهاية حكايتنا الليلة.
لا تترددوا أصدقائي في الضغط على زر الإعجاب والاشتراك، فذلك يسعدنا. دمتم سالمين، إلى اللقاء.